السلام عليكم خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. قبل ما غنبدا هذا الفلوق هذا بغيت نشكر كاع الدراري اللي كيسيبورتيوني بارطاج وكيديروا لي لايك كومونتير. كنشكركم بزاف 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 بزاف. ساو هاد النهار هذا غنمشيو لواحد البلاصه اللي غادي تكون فيها واحد الحاجه اللي هي ديالي انايا. غيكونوا بزاف ديال الناس، غيكون معايا واحد الدري. المهم بغيتو تعرفوا هاد الحاجه، تبعوا معنا الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا هاد الحاجه. كول هاو الدراري، حنا وصلنا دار عشيري. المهم دابا راه عيط ليه وهابط دابا باش نتحركوا لهاديك البلاصه. المهم خديت واحد اللعيبه يمكن تعجبكم يمكن ما تعجبكمش، هي هادي تعاوني في لي فلوق ديالي. باقا لحد الان والله ما جربتها، بصراحه زوينه. المهم نجربها وغنقول لكم باش نديرو هادشي، اش نديرو. دابا جربتها كي جاتكم الدراري. دابا فين ما بغيت نحطها ياك لا اش ندير لكم بحال هكا. دابا راه حطيت هادشي صراحه زوينه في الشده والله، ماشي زوينه. جيب معايا حتى هاد اللعيبه هادي غتعاوني شي حاجه. الله الله الله، شوف التوز، شوف اناقه غير يدي كتزعزع. شوف تبارك الله، الله الله الله. الصحة تشكر اسيدي، الصحة. ويلي التريبي. اي توتزتي علينا خويا، توتزتي. ساعة حنا وصلنا للبلاصة اللي قلت لكم الدراري. بغيت نوريكم هذيك اللعيبة ديالي. وريهم لا غنوريهم لك. رايب واحد ليه المهم هادو هما التصاور اللي شاركنا بهم في الماراطون ديالي. تكلاسيت فيها انا الثالث، هي هذيك التصويره ديالي. هادشي اللي كاين. يونس كي جاتك التصويره ديالي؟ لا علاش اخويا لا علاقه تكلاسيت انا الثالث؟ لا زوين، هو الاستاذ ديالي التصاور يكوريني. انا داوود بركه من الطالوقين. لا والله الا نحتارموا هاد السيد هذا، والله حتى هو عنده تصاور زوينين وحق الله. كيكذب عليكم. غنحط لكم الانستغرام ديالو الدراري، ودخلوا شوفوا التصاور وردوا عليه بروج ولا كومونتير. يلا صافي هما يردوا عليا. شكرا. كاع ما وريتهم المدام ديالو، ما وريتهمش المدام ديالك انت. وريها لهم العشرة. شنو وراه هو اللي كيعجب تصاور. هو واش كيصور والله؟ برافو نايس. تعرفوا دابا واش حي ولا ميت ولا كليتهم ولا ناعس. خويا بخير؟ هاني كنتي مزيان؟ صحيحة. هلو هاو ار يو؟ عندي الشوكولاتة. فين اخي؟ بخير؟ الله يلا بخير الحمد لله. الله يحفظك. مبروك عليك الرباح. الله يحفظك. فيرست بليس. مبروك عليك. بقاش تقول لي انا اللي غنجي المرة الأولى. صح غنشوفو. هاكا. You
عجباتهم لافوطو ياك اخويا حمزه عجباتك لافوطو؟ لا صراحه يلاه لقيتيني كنقول الدراري قلت لهم زعما كون ما تكلاصات شي تروازيام كانت غتاخذ البري كود كور يعني اوه حيت هي سي فري كنت تكلاصات والله هذا الشيء ديال الشرف. تكلاصات في الموفمون ولكن فيها حتى التيم الاول اللي هو الشادو اند لايت. ثانك يو فيري ماتش. وقلت لك زعما درتها عن قصد تقول لي درتها عن قصد. والله الا عن قصد وحق تحياتي الله. عشا ابو جوردي. الله يحفظك. شكرا بزاف. Bonjour, ça va? Effectivement, Initiative, que nous présenter tout votre projet, des photos, elle a la cigarette. Effectivement. Quand la première participation, je vais vous donner un petit aperçu de le groupe là. Photographe of Morocco, il y a une initiative bénévole, il y a le petit groupe de photographes pour présenter un institut. Elle a quelques organismes qui s'accaparent la photographie au Maroc. Bon, effectivement, il y a un ami qui a proposé un slogan pour le groupe et la page, c'est Photography for All. Donc, peu importe qui va sur le téléphone ou l'appareil photo, donc tu peux bénéficier du partage du savoir de la communauté. C'est ça l'idée. Et qu'il y a un groupe, les photographes, pour le moment, c'est très très sélectif. Donc, il faut répondre à 3 questions pour que on filtre. Et les gens qui sont le groupe, mais pas chez mais les qui sont intéressés par la photographie. Donc il y a, c'est sous forme d'un challenge que chaque mois, pour les photographes pour qu'ils puissent pratiquer et autour d'un thème. C'était fumetu et les 10 photos, il y avait un jury, il y a en plus de score, parce que là ça, et ils ont été exposés d'ailleurs à l'Institut français dans le cadre du CIRA. Donc, d'où est le cas? Justement, عطيني القاصح واحد الهاشتاج que j'avais proposé في البدايه ديال l'idée ديال لو جروب باش نخرجوا عاوتاني كيف ما قلت من داك التصويره دايزه هذا وكيدير لك جيم الا كنتي ولد ولا بنت زوينه دونك لي جيم كيزيدوا يطلعوا عندك بزاف ديال لي زامي كيطلعوا الا اون بو اندوير هذاك لو فوتوغراف ولا هذاك لارتيست اون ايغور كيسحاب راسو بلي راه يفي دو تري بون ترافاي الوغ كو سو ني با الكا ملي كيدير ان فوتوغراف يبوست لا فوتو افيك لو هاشتاغ عطيني القاصح. Donc là, il demande à ce que les autres membres de la communauté donc ils critiquent la photo. Ils disent ce que tu peux améliorer la photo. Et comme ça, les autres membres du groupe qui lisent les commentaires et on peut s'améliorer ensemble. Donc c'est vrai que personnellement, quand je fais des critiques sur une photo, j'essaie de ne pas personnaliser. La personne a critique, je fais la critique sur la photo. Qui des artistes, c'est un peu d'ego, donc ils se sont un peu visés et là ils rentrent dans la défensive. Ils s'affichent avec les critiques. Donc on essaie de séparer entre l'artiste et la photo. Les critiques c'est sur la photo, comme ça on ira les critiques. Et sincèrement, qu'il y a des membres qui كان niveau تاعهم بسيط avec كيكون راسهم صغار كما تنقولوا ils acceptent les critiques كيبان لك au fur et à mesure على النيفو ديالهم كيطلع واحد منهم كيصور فيا دابا اي راه كاينه واحد الصوره تاعو اللي اكسبوزي. المهم كيف ما شفتوا ليفيرمون داز زوينه بزاف كانوا بزاف ديال الدراري اللي يلاه بادين تا هما في المواهب ديالهم. كاين اللي كيدير الراب، كاين اللي كيدير الرسم، كاين اللي كيدير القصص، كاين اللي كيدير بزاف ديال البلان. بغيت نقول لكم كيف ما شفتوا دابا الدراري شكروا لي لافوطو ديالي، كاين اللي عجباتو، المهم بزاف عجباتهم لافوطو وكنشكرهم بزاف الفوطو. غنمشيو دابا هي نمشيو نسلموا على خويا شكرا بزاف. الله اللي خدمت عليك فيها ستابيليزاتور عطاني خدمت بها. شكرا لك بزاف اخويا. تبارك الله عليك، انت صور ديما. الله يحفظك. تبارك الله عليك. فيديوهات راه فيديوهات زوينه. الله يحفظك. بيس الله يحفظك. باي باي. نعم؟ لا والله عمركم شفتوا المناضة مع تمر شي حاجة اللي بزاف باش نقول سلام. نتمنى يعجبكم الفيديو الدراري وديروا لي ابوناو عندنا وسمحوا لينا على هاد الروينه. خدمت حتى واحد خدمت بستابيليزاتور كان عطاني حمزه الشوها اللي شفتو صافي. هادشي اللي كاين. ما تنساوش تابوناو ولي لايك الدراري
دعموني باش ندير شي حاجه زوينه ان شاء الله. يا ربي يسعدكم ان شاء الله.